سيبك انت، انت كنت احلى عروسة، احلى واحدة شفتها في الواحة. انا ما كنتش مصدقة اللي بيحصل النهاردة ده، اتجوز وابقى عروسة؟ ايه الحلاوة دي؟ والنبي ما في احلى منك في الدنيا. ايه دي؟ خفتي؟ ايه دي مطلعها ليه؟ ما هو لازم. يا دهوتي ربنا يخليك ليا يا عجو، وربنا يسترك. ربنا يخليك ليا يا طوحة. هروح انا بقى عشان اوريهم المنديل. هو لازم دلوقتي؟ انت عارفه بقى عوايد. طب ما تتاخرش. اتاخر؟ انا جاي هوا. بقول لك ما تتاخرش. فريره. طب يلا. مش عارف ايه اللي حصل لي، اول مره ده حصل لي. معلش يا حبيبي، معلش. بتحصل يعني عادي، ما جراش حاجه. وبعدين يعني هو انت مستعجل على ايه؟ ده احنا فرهدنا النهارده في الفرح خالص، يعني بكره ان شاء الله نبقى كويسين. بكره؟ لا، في حاجه غلط. رايح فين؟ هشرب سيجاره. ها عاملة ايه دلوقتي؟ الحمد لله احسن، بس زهقانة قوي. هو مفيش حاجة تتعمل في البلد دي الواحد يتسلى بيها؟ بصي، هو مفيش دلوقتي، بس الايام اللي بقى فيها سياحة بتبقى حلوة، بيعملوهم احتفالات بالليل، وتقريبا اهل الواحة بيبقوا موجودين. بس كده؟ لا، ولما يبقى في حد بيتجوز بيعملوهم احتفالات وحنة زي ما حصل معك بالظبط. يعني معنى كده ان الواحد اللي عايز يتسلى لازم يرجع يتجوز تاني؟ ودي كمان صعبه، فبيبقى من الاسهل انك تستني موسم السياح. وده امتى ان شاء الله؟ اوائل الشتاء. لسه هستنى للشتاء يا رابحه؟ بقول لك زهقانه عايزه اتسلى. بقول لك مفيش. طب بقول لك ايه يا رابحه، انا بشوفك يعني كل يوم الصبح خارجه كده، بتروحي فين؟ بروح الشغل. بتشتغلي؟ بتشتغلي ايه؟ بشتغل مشغولات فضيه زي العقدان والحلقان والغوايش وكده يعني. طب بقولك ايه؟ ما تشغليني معاكي. هشوف، بس جايز جدي ما يوافقش لان المكان بتاعه. يبقى مش هيوافق. طب بقولك ايه؟ ليكي في الخياطه؟ يعني شويه كده على خفيف. في مشغل للخياطه والصناعات اليدويه زي الجلابيب والكليم والحصير والمفروشات وكده يعني، ايه رايك؟ ماشي، يلا خلاص اي حاجه. خلاص، لما نروح استاذني يا عمي عاجوة، ولو وافق باخدك وبنروح. انا اعرف المديره بتاعه المشغل. استاذن عاجوة؟ استاذن ده ايه؟ طبعا هيوافق. يلا يلا بينا. عجوة عجوة عجوة. ايه في ايه يا طوحة؟ قوم اصحى كده، قوم اصحى وكلمنا. حاضر، بس في ايه؟ في حد ضايقك؟ حد مين اللي هيضايقني؟ هو انا في حد بيشوفني ولا انا بشوف حد عشان حد يضايقني؟ ده انا قاعدة بين اربع حيطان، هطق خلاص، هشق هدومي. معلش معلش، هي الدنيا هنا كده هادية ومملة، بكره تتعودي. طب قوم خرجني، يلا قوم نخرج. حاضر حاضر. مساء الخير يا مرات عمي. يسعد مساكي يا ربحة.
جدي عايزك يا عمي. هو حابك يعني؟ حابك يعوزك دلوقتي؟ طب انا بقى خارجه اتمشى لوحدي. قلت لك مليون مره ما ينفعش تخرجي لوحدك، افهمي بقى. هروح اشوفه عايز ايه وارجع تاني. ما انت المره اللي فاتت قلت لي هروح اشوف، وقعدت مع جدك ساعتين ونص وانا قاعده ملطوعه مستنياه. هو في ايه؟ يوه انا زهقت، ارحميني بقى. روحي معاها يا رابحه، ويا رب نهدى بقى. نهدى بس يا ريت انت بقى ما تهداش اكتر من كده. ها مساء الخير يا ماما. مساء الخير يا حبيبي. دي اشجان يا ماما اللي انا كلمتك عنها. اهلا وسهلا يا حبيبتي، اتفضلي. ماما انا واشجان اتجوزنا. ايه؟ اشجان خش انت جوه اوضتي. انا اوضتي اول اوضه على ايدك الشمال. على اذنك يا تانت. بقول لك ايه؟ انا جايب لك حاجه كده في الدولاب بيلبسيها، يعني هتلاقيها في كيس. لا مؤاخذه يا تانت. بصي يا ماما انا عارف ان الموضوع جه فجاه وبسرعه، بس انا ما كنتش عايز اتعب حضرتك يعني في تفاصيل التجهيز والفرح، وانت عارفه يعني الافراح دي تكاليف على الفاضي يعني. بس والله يا ماما والله اشجان دي بنت طيبه جدا وهتحبيها. يا ماما مش هتقولي لي حاجه ولا ايه؟ مش عارفه اقول لك ايه. ايمن قولي لي يا ماما مبروك، ده انا ابنك الوحيد والنهارده ليله العمر. الناس اللي بره خدوا نصيبهم وبيدعولك من يد من اعدمها بألف هنا وشفا. تعيش. تعال يلا يا نسوان، تعالوا كله. يلا يا حبيبتي افردي كده. يلا يلا اديهم، اديهم الاكل. يلا خد هنا وشفا. يلا كل قلبك طيب والله ما شفت زيك. ايه ده، هو في حد بيعمل كده؟ بألف هنا وشفا. يلا كل. خدي يا بنت، خدي كده وسطني. ايوه يا بنت، هاوي يا بنت. بنت يا سالكة. نعم يا أغلى. بنتي يا بنت أموريني. خدي يا بنت، خليكي لينا، خليكي لينا. روحي اندهي للبنت اللي هناك دي. أنا يا أبلة سرور تقومي. يا أبلة البنت دي عملت لك حاجة؟ ولا حاجة، اقعدي انتي مالكيش دعوة. ماشي أشرب. الله الله الله، ما تهدى علينا شوية يا عم رامبو. بقول لك ايه، لابلا سرور عاوزاكي. اللي عايزني يجيني. يا حلاوتك يا حلاوتك. بقولك يا اختي نصيحه كده مني ليكي، اللي بتعمليه ده هون هيخلي يومك في السجن هنا بسنه. امال ايه؟ انما يا بختها يا هناها اللي ترضى عليها لابلا سرور، بتظبطها اخر تظبيط. بقولك ايه، انا يا اختي عملت اللي عليا وقلت لك اللي فيها، وانت حره بقى. انا هروح الحق المفاجيع دول قبل ما يزلطوا الاكل كله. سلام يا رامبو.